السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. موضوعنا الدرس ده هيكون على أدوات التحديد في البرنامج، وزي ما عرفنا في الدروس النظرية إن الجي اس بيبقى عبارة عن بيان مكاني مربوط بيه بيان وصفي. البيان المكاني بيبقى في الخريطة زي اللي قدامنا ده كده، والبيان الوصفي بيبقى في الجدول. وعلشان أفتح جدول المحتويات الخاص بالطبقة اللي معروضة قدامي، باجي من هنا أقف على الطبقة، أضغط كليك يمين وأقول Attribute Table. هلاحظ هنا إن الجدول عندي اتفتح بتاع محتويات الطبقة، وهلاقي عندي إن فيه 251 عنصر مرسومين، بمعنى إن فيه 251 صف موجود قدامي. وعرفنا كمان إن لما أجي أحدد حاجة من على الخريطة بيتم تحديدها في الجدول، والعكس لو حددت حاجة من الجدول فورا بيتم تحديدها على الخريطة. طيب أحدد إزاي حاجة من على الخريطة؟ هاجي من قائمة ماب لجروب سيلكشن على التول اللي اسمها سيلكت واختارها، وهروح أحدد دولة وليكن الدولة ديت. هاجي في الجدول هلاقي عندي بيقول لي إن تم تحديد واحد عنصر من 251. هنزل كده أدور على العنصر. أكيد الطريقة دي مش عملية، مش هقعد أدور في 251 صف. طيب هنا هلاقي عندي تاب، التاب دي لما بضغط عليها بيجيب لي العناصر المتحددة. هلاقي عندي إن الدولة ديت اسمها أوغندا، الدولة ديت في قارة إفريقيا، والله مساحتها كذا، وهي مرسومة بشكل البوليجون المضلع، وأي بيان وصفي يخص الدولة ديت هلاقيه موجود عندي في الجدول. وعلشان ألغي التحديد عن الدولة ديت هاجي هنا هلاقي عندي حاجة اسمها كلير، بضغط عليها بيتشال التحديد من على الخريطة ومن الجدول أيضا. لو رجعنا تاني لعناصر الجدول وجربنا نحدد حاجة من الجدول نشوف هيحددها على الخريطة ولا لأ. على سبيل المثال لو جينا حددنا دولة زي مثلا السنغال، هاجي أقف عليها كده من الجنب وأضغط، ألاقيها اتحددت معايا في الجدول، وهنلاحظ إن تم تحديدها على الخريطة. نشيل التحديد من هنا، نقفل الجدول، وتعالوا مع بعض نتعرف على أنواع التحديد اللي أقدر أعملها عن طريق الماوس. أول حاجة لو جيت على التول بتاعت السلكت وضغطت كده هلاقي عندي حاجة اسمها ريكتانجل، وده بيرسم لي مستطيل. المستطيل ده أي حاجة بيمر بيها بيتم تحديدها. فهاجي هنا أضغط كليك شمال وأسحب، هلاقي عندي مستطيل بيترسم. أي حاجة هيمر بيها المستطيل دوت هيتم تحديدها. أسيب الماوس هلاقي تم تحديد الحاجات اللي مر بيها المستطيل. طيب نجرب الشكل التاني وهو البوليجون. أقدر أرسم مضلع، أي حاجة يمر بيها المضلع دوت يتم تحديدها. نضع هنا نقطة، نقطة تانية، نقطة تالتة، رابعة، ماشي تمام. وعشان أنهي الشكل بتاعي بضغط تكتين، هلاقيه حدد الدول كلها اللي مر بيها البوليجون دوت. أشيل التحديد ونجرب الشكل التالت اللاسو. بضغط كده وامشي ارسم شكل عشوائي، اي حاجة بيمر بيها الشكل العشوائي ده بيتم تحديدها. اول ما اسيب ايدي هلاقي حدد كل الحاجات اللي مر بيها اللاسو. نجرب السيركل. اقدر ارسم دايرة، اضغط في المنتصف المركز واسحب بالماوس هلاقي عندي الدايرة بتترسم. اول ما اسيب ايدي الحاجات اللي مرت بيها الدايرة هيتم تحديدها. نجرب اللاين. اقدر كمان ارسم خط، اي حاجة يمر بيها الخط دوت تتم تحديدها. وعشان انهي الخط اضغط تكتين هلاقي حدد لي كل الدول اللي مر بيها الخط.
التريز بيمشي على حدود الظاهرة اللي أنا عايز أحددها. يعني لو جينا هنا على ليبيا، شايفين الماوس بيمشي على حدود الدولة بالشكل اللي قدامنا ده كده. أجي أضغط، هنا ما حددليش ليبيا بس، هنا حدد لي كمان مصر والسودان وكذا دولة مجاورة لليبيا، علشان التريز ماشي على حدود الدولة، وحدود الدولة دي مشترك معاها مصر، مشترك معاها التشاد، ومشترك معاها السودان، مشترك معاها تونس والجزائر وهكذا. طيب نشيل السلكت وتعالوا نشوف لو حابب أحدد عنصر واحد أو أكتر بالماوس. نيجي من هنا، أنا حددت دلوقتي دولة ليبيا، عايز أحدد دولة السودان. هعمل كده إزاي؟ هدوس على زرار الشيفت وأضغط على السودان. لو عايز أحدد تونس معاهم هدوس على زرار الشيفت وأحدد تونس. طيب لو شلت صباعي من على الشيفت وضغطت على الجزائر هلاقي حدد الجزائر وشال التحديد من على الباقيين. ليه؟ عشان شلت صباعي من على الشيفت. طول ما انا حاطط صباعي على الشيفت اقدر احدد اكتر من عنصر مع بعض. طيب لو عايز اتراجع عن عنصر واحد من اللي انا حددتهم ومش العناصر كلها، هدوس كنترول واختار العنصر اللي انا عايز اتراجع عنه بالشكل اللي قدامنا ده. طيب دلوقتي انا حددت حاجة وليكن مثلا الدولة دي، عايز اروح ليها او اعمل عليها زوم. هاجي من هنا هلاقي عندي تول اسمها زوم تو، بضغط عليها بيجيبها لي في نص الشاشة. فاكرين زي اللي خدناها بالظبط في ادوات التنقل في الخريطة اللي هي كانت ديت. طيب لو انا مثلا حددت دولة وليكن مصر، وعايز اعرف البيانات اللي جوه الجدول اللي بتخص مصر، بدل ما اروح افتح الجدول بتاع الطبقة كله، انا ممكن اجي من هنا هلاقي عندي كلمة attributes، اضغط عليها هيقول لي هنا والله ان ديت الحاجة اللي انت محددها ديت مرسومة في layer اسمها country واسمها Egypt، وهلاقي هنا في الجدول ان هي في افريقيا، وان الكانتري نيم بتاعها ايجيبت، ومساحتها كذا، وكل البيانات الوصفية اللي تخصها. بس وبكده نكون انتهينا من ادوات التحديد عن طريق الماوس. اشوفكم الدرس اللي جاي.